كلب خسيس، كلب خسيس اللي عمل فيك كده. يقول لي كده انت بدأت ازاي بالموضوع؟ بدأ ايه؟ هو بدأ يوتيوب ولا ايه؟ انت عايز تاخد خبرة ايه؟ نفسك تروح تتجوز انت كمان قطة ولا كلب؟ مفيش حاجة اسمها منديل، لغوا المنديل، لغوا المنديل. امال هيمسحها في كمه ولا ايه؟ مش بعيد بقى لما تيجي تنفي يقول لها لا تنفي، خد التيشيرت تنفي فيه. تمسح لها دمعتها ب 200 جنيه. ده على كده الدمعة واقف عليها بكام؟ كتير والله، كتير قوي. مساء الفل، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير وباحسن حال. عاملين ايه يا جماعه؟ ايه الاخبار؟ كله تمام؟ لا عادي، انا عادي يعني ان انت كنت تمام. مش فاهم، هات لي سبب واحد يقول ان انت تمام، سمعني. مفيش اسباب، انا بقول لك اهو من غير ما تقعد تحكي وتقعد تفتكر الماضي والكلام ده كله، مفيش. المهم يا ريت ندعي لاخواتنا اللي في فلسطين، ربنا يزيل عنهم الغمه ويرحم شهدائهم ويفك كربهم يا رب العالمين، ويجحم اللي ما يتسموا دول. يلا انت ما تتسمى، انت اسمك خنزر. يلا بينا نخش على الفيديو. والآن مع المفاجأة الكبرى. ده بقى ايه يعني؟ انت بعد ايه كوكاكولا، ايه حمضان ده؟ يعني انت متغير. لا انت من قبلها والله متغير، بس انا اتاكدت دلوقتي. برا يلا، ده بتاع النسوان يا ده، انت ده بيلبسوه من فوق يا ده. ايه ده؟ انت عايز تقول ان ده فرعون؟ يعني ده لبس فرعون؟ الفراعنه عندنا زمان ما كانوش بيلبسوا براهات والله، يعني ده كانوا بيلبسوا حاجات كده من الذهب يعني. لكن ده برا وفي شراشيب، والله بدت رقاصه. والله انت ممكن تنزل العتبه دي تلاقيها مثلا في سكه 300 400 500 جنيه مثلا مرميه على الرصيف. الراقصة زكية بيبي. والله العظيم فعلا الراقصه ذكيه بتبي ولا زكريا بتبي حصل. سبت ايه بقى انت للنسوان؟ معلش يعني انت لبست البرا بتاعهم، انت حتى طمعت فيه، انت فاهمني؟ الله اعلم بقى انت من تحت لابس ايه، ما انا مش شايف. يمكن انت قطع بنطلون تبقى لابس حاجه تانية تحت اللي هو البيكيني ده ولا الكلام، ما تعرفش والله العظيم في ايه اللي حصل لك كده يا رمضان. في إيه؟ المشكله بقى ان في ناس يعني بتشوف حمضان ده قدوه ويخش يدافعوا عنه باستماته، يقول لك لا حمضان ابو شخ اهو، انت شايف يلا بيعمل ايه ده؟ ايه ده؟ في عز ما اخواتنا في فلسطين هناك، يعني اقول لك ايه يعني مش عارف. بص ده قاعد في امريكا بيعمل يعني، ده العادي طبيعي. في ناس سبحان الله اتعدموا الاحساس، منهم الواد حمضان ده. الجمال عدى الكلام، تضحكي لي وتاخدي كام، ادفع العمر اللي جاي. ايه ده في يا غاده واللقام والجاي في ايه يا ماما؟ انا بحبك جدا جدا جدا، ونفسي تغني لي اغنيه على ذوقك، وده ذوقك يا غاده؟ يا ريتك ما غنيتي. بس وتردي السلام، مش بهزر صدقيني، حس بيا كلميني. ايوه يا غاده، بس يعني هي قالت لك غني، ما تعمليش اداء ده في اداء اوفر او اداء مش مفهوم. ايه الاداء ده؟ لما حد مثلا يجي يقول لي غني لي هقول له وبيننا ميعاد لو احنا بعاد. مش فاكر بقيه الاغنيه بس بحبها، بس يعني كده غنيت. عاوزين نتغدى يا رب، طبقين بطاطس نتغدى بيهم، طبقين بطاطس. سبحان الله المحتويات دي كترت قوي يا جدعان. عايزين، طب عايزين نقفل ملعون ابو ده تيك توك، يا رب نقفل التيك توك. احمدك يا رب، يا رب طبقين بيض نتغدى بيهم، طبقين بيض، احمدك يا رب. طب ده ايه شغل شحاته كتير؟ انت ابو زياد مش كنت بتقعد تعمل كده اهوت وتقعد تشيل ايدك وبتاع سخنه يعني؟ ايه اللي حصل؟ ايه القرف ده بجد والله؟ يعني مش فاهمك ومش فاهم ايه المحتوى المنتن ده محتوى منتن، ده محتوى خسيس تيس نتن، حاجه كده منتنه قوي، ريحتها اصلا طالعه في مناخيري اهي. اللي بياكل دلوقتي يا جماعه يسيب الاكل على جنب بعد اذنكم، يعني ايه القرف ده؟ ده زمان، ده لما انت كنت في كي جي 1 لو صباح النور يا ميس، ده هو ده والله العظيم، هو ده اللي بيحصل دلوقتي. كتكم البلاوي ملته البلد، طهقتونا في عيشتنا والله العظيم، كرهنا الواحد يخش يتفرج على التيك توك. يا رب طبق ورز نتعشى بيه. هم دول مين بيقلد مين بقى؟ يعني عشان انا مش فاهم، يعني من كتر من المحتوى ده جميل جدا الناس بتقلد بعض. انا اعرف ان ممكن واحد يقلد حد في حاجه كويسه، انما في النتنه دي نتانه وشحاته. طبقين بالصلاة على النبي، طبقين بالصلاة على النبي. لا والله اجتهدوا، قال لك الطبقين بالصلاة على النبي، يعني التاني قال لك يا رب انا عايزين بيض، انما ده طبقين مش يا رب طبق بطاطس على الرز.
كفتة بالصلاة على النبي، كفتة بالصلاة على النبي. سبحان الله، يعني انت طلبت بطاطس جالك كفته؟ ايه ده انت لو بتتعج المصباح السحري مش هيعمل لك كده من بطاطس لكفته. طب ازاي ده؟ في فرق يا باشا، ارقام فلكيه في النص. يا رب طبق مخلل نحدك بيه، احمدك يا رب. انك هتحدج؟ استغفر الله العظيم يا رب، ان المحتويات دي بتقلب بطني والله العظيم. ببقى عايز ان انا مش عارف امسك دماغ الناس دي كده اهوت. والله لو في ترانشات او في بلاعات مفتوحه مثلا، غطسهم في البلاعات كده عشان يعرفوا ان الله حق. وايه اللي انت عملته ده؟ ايه اتجوزت القطة؟ اتجوزت القطة؟ اه اتجوزت القطة. يا جت معاك ازاي؟ الموضوع ده جه معاك ازاي؟ جه معاه ازاي يعني ايه؟ يعني هي القطه كانت ماشيه بتمشي في خدها فانت يعني انت اللي انت حصل ايه اللي حصل ده؟ قطه؟ يا رب ابقى فاهم ان هي قطه انثى، يعني واحده ماشيه بنقول لها هي قطه. انما لو قطه كائن القطه دي جريمه في حق القطط والبشريه، او الانسان يتزوج من قطه. يقول لي كده انت بدأت ازاي بالموضوع؟ بدأ ايه؟ هو بدأ يوتيوب ولا ايه؟ انت عايز تاخد خبره ايه؟ نفسك تروح تتجوز انت كمان قطه ولا كلب؟ هي قعدت تبصلي وتبرق لي كده الاول. قعدت تبصلك وتبرق لك؟ اه. كقهوه يا اخي، يعني قطه بتبص لك وممكن كمان تكون بتنونو عادي، تقول لك مو، يعني عادي. ايه المشكله؟ جعانه، عايزاك تحسس عليها تطبطب عليها. انت افتكرتها بقى ان هي بتبص لك فمعجبه بيك فتعالى اتجوزها؟ صراصير، انت بتشد شرابات من التنه. بعد كده ما كده يعني معجبة بيك يعني؟ اه معجبة بيا. طب لما حيت لك طيب عملت لك كده مثلا، او هي مثلا ماشيه راحت رفصاك بطيبه قلبها من ورا؟ وبعدين؟ وراح ماسكني من رجليه وراح مفقلسني على السرير وراح بارك فوق. اللي مصور الفيديو ده والله مجرم، اقسم بالله. ايه ده؟ الرجال شد من كل حته والله. يا رب شوية مكرونة نتعشى بيه. انا هجيبها لك، بس عارف اجيبها لك فين؟ تحب اقول لك؟ هطلعها لك سباكيتي يا ولا هتتبسط. انت كده كده تتبسط من اي حاجه يعني. ده انت قلت يا رب جالك بطاطس جالك كفته. تك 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 واوا. ده نتاج محمد حمدان، اكيد العيال دي بتحبه وبتتابعه يعني. واوا يا روح قلبي، قول وسمعني. تك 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 واوا. اتنسون يا ولد. هو فيها كلمه تانية بس انا مش عايز اقولها. حسيتوها لما عملها بمرقعه؟ قال لك ليك الواوا، بص الواوا، خلي الواوا يصح. لما شفت الزهر واوا قالت اح. ايوه، انت عايز اي حد يديك بتقول يعني انا فاهم الموضوع دوت. روح لمحمد حمدان، هو اكتر واحد قال لحد ما تعب يعني، فاهم؟ فاصطف جنبه. روح كاتكم نيله. هو انا بس للاسف انا مش فاهم يعني هي الطبخه دي عباره عن ايه؟ ده يعني ده رز بايظ ولا مكرونه ولا دي مقلوبه ولا ايه يعني؟ يقول لك راح اطبخ لك طبخه تنسيك طبيخ امك. هو فعلا لازم ينسى طبيخ امه بالمنظر ده يعني؟ طبيخ امه ايه؟ ما يجيش حاجه جنب طبيخك طبعا يا استاذه. يا نهار ابيض. حلو ده يعني. ده تمرين تحرير الغضب. طب انا من بدايه الفيديو وانا متضايق اقعد اعمل، حاسس ان الكرسي هيتكسر. فاكرين لما اتكسر بيا قبل كده ووقعت وكان شكلي زباله؟ فاكرين؟ مش عايزين ده يحصل. ايه ده؟ وانت حامل ولا حاجه؟ ماسكه بطنك ليه؟ في ايه؟ هو انا كده لو عملت كده الغضب هيطلع من ايدي مثلا يروح لكوعي؟ انا والله ما فاهم يعني، حد يفهمني. انا حاضن نفسي ليه؟ طب ما انا اروح احضن في المخده، ما هي برضه يعني تعمل الغرض يعني وزياده. او اجيب دبدوب مثلا واحضن فيه مثال يعني. ده لو انا فاهم شرقان يعني على الاخر كان انا اعمل كده اهو، احتضن نفسي متضايق برضه. لا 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 لا، دي كده اجهاض، كده في حاجه غلط يعني. انا تخيل اعمل كده اهو. شايفين سماء الكرش بيرن ازاي كده اهو؟ ايه ده؟ بتجهضي ليه طيب؟ كلب خسيس اللي عمل فيك كده. انا دمعتي قريبه بصراحه يعني، ان انا اشوف واحده بتتألم قدامي. مش قادر بتقول لك تيجي تطلع من جوه قوي. اخس عليكي خسيس يا تيس، اخس. ايه ده؟
ده تمرين تحرير مشاعر الخوف في البطن. لا مش فاهم يعني الخوف هيجي لي في بطني ليه؟ قصدك القولون العصبي؟ حتى لو كان قولون عصبي يعني افضل اضرب فيه حضرتك؟ يعني انا مش سمكري وبعالج كرش يعني او بعالج بطني يعني، ما بردوش على البارد او على السخن. ما ينفعش ما ينفعش، لازم اتعامل على جسمي ان هو حاجه حيه فيها جوه اجهزه شغاله اضربها تفكرها كتاوت. يقول لها افرحي يا عروسه انا العريس، على اساس انه حاجه تفرح يعني وكده. كل مره بتمشي وتسيبينا. خدي بقى تعالي بقى. انا مش فاهمك انت عايزه ايه يعني؟ لا عايزانا نفرح ولا عايزانا نزعل ولا عايزانا نتجوز ولا عايزانا نخلف. عايزه ايه؟ انت ضد ايه بالظبط يعني؟ افرحي يا وليه انا العريس. صحيح والله تفرح عليه، ما هي هتحمل وهتولد وتقعد بقى تشتغل في البيت وتنظف وتدرس وتشتغل في بيت، ده هم يبقى. والله فكر فيها كده هتلاقي الموضوع هم. عندها حق. يا ابني تعالى نتجوز، القيامه هتقوم يخرب بيتك. الله لا اله الا الله. هو انت مش ورا بتقولي تفرح على ايه؟ في ايه؟ في ايه بقى؟ ما انتش مفهومه والله. يعني ايه تعالى نتجوز وورا قلتي انا العريس هنفرح بايه؟ بحس ان الستات اليومين دول عندهم حاجه في مخهم بايظه، حاجه لسعت تقريبا، لبلاتين مفصله زيقت، في حاجه بايظه يعني في حاجه كده تقريبا صدت او حاجه. فاهمين قصدي؟ يعني انتوا لازم تروحوا تعالجوا احسن. صرخ من قلبك، من قلبك، فرجي الوجع. شكله موجوع قوي يعني. بص حتى وشه، انا عارف ان ضغوطات الحياه يا صاحبي عامله عمايلها. صرخ صرخ. طلع الوجع اللي فيك، صرخ صرخ عمر يلا. ايه ده؟ هو ايه ده؟ انت بتعوي ولا ايه؟ دي صرخه نمله حرفيا. لا يا حاجه المفروض تقولي هو في قفله ولا ايه؟ النور هيقطع ولا ايه؟ ما هو عادي النور بيفتح ويقفل يعني، المفروض يحصل قفله او حاجه غلط. ايه يا ابن الوسخه ده اللي انت عامله؟ زمان كانوا بيقولوا يا حاجه يعني مثل طبعا انا ما بقللش من قدر حد، بس هي الهبله هتخلف ايه مثلا يعني؟ وبعدين بعيدا عن الهبله اللي هتخلف دكتور يعني، بس يعني دي جينات في الرجاله كلنا. ما احنا برضه عايزين نتعالج، احنا زيكم ورا، بس احنا عايزين نتعالج من مشاكل كتيره جدا يعني منها الهبل ده. بيضحك من حاجه يا حاجه؟ مش عايزه تضحكي ولا ايه؟ دي بتلسع جامد قوي دي يا حاجه. لا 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 دي كده مفتريه قوي يا جماعه يعني. الفرافيش في نعيم برضه يعني، انت خليك فرفوش يا حاج. لا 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 عادي مفيش حاجه، مفيش مشكله يعني. ايه اتفاجئتي؟ انت كنت فاكراه انسان آلي؟ بس ايه النتانه ديت يا غدا؟ يعني فعلا نتانه يعني فاهم؟ يا اما في الاستخبص من غير صوت، يا اما تخش الحمام، والاحسن تخش الحمام. ايه القرف ده يعني؟ البنت شايفها فارس احلامها قدامها، قاعد بالبيجامه مش مشكله، وبعد فتره هيقعد بالفانيلا عادي وشورت يا اما بوكسر مفيش مشكله برضه عادي، بس مش كده يعني يا قوي يعني يا اخي ده. انا شامم ريحه ترند في الموضوع. ليه بقى؟ التانية حرقت الرز ولا تكونش هي ولا حرقت المكرونة؟ والله ما اعرف، بس مش فارقة عادي يعني. لا بس على فكرة لو مؤاخذة انت حرقة بس القعر، انما الباقي كله اكيد كويس. ما هو القعر كده كده بيتحرق يعني، ده اللي انا ما اعرفه يعني. مش عارف صح ولا غلط يا جماعة، بس اللي انا مستشفه يعني. يا ساتر يا رب، هي بداية شبشب. ما موتي بقى، كفايه موتي. ايه استنى بقى تروح تلعب شطرنج وترجع تاني تكمل الموتة؟ ده انت غلبت الهند. ده طبعا تجسيد لموت الانسان الآلي. حتى الانسان الآلي والله لو خد طلقه في اي جزء حيوي عنده مثلا جهاز تشغيل او حاجه خايف، انما احنا ده بتتكهربي والله، بتتكهربي مش موت خالص ده. الحمد لله الحمد لله. انتوا كويس، انتوا عارفين نفسكم اهو. يا رب يشيلوا اي حد عامل له ضغط يلا.
ما شاء الله والله معترفين، والله معترفين، حتى لو كان ترند معترفين ان انتوا بتجيبوا الضغط. لا لا اصبروا بقى، مراره، طهقان، طفشان، حزن، في حاجه تبقى مكبوته على نفسك، في زلطه كده فاهمني، في ايه تاني، في ليله ما يعلم بيها الا ربنا يعني. ها اللي بعده. طيب لو حصل وطلقك بعد الشر عليكي وعلى حواليكي وعايز يردك وانتي بتعيطي، هتعيطي ازاي؟ تعيطي كده. مش بعيدة، ممكن تجري وراه بعصاية المشي، يعني بعد ما طلقها وكسرها هيرجع يردها وهي عادي تقعد تقول لي ما تعيطيش لا لا، دي وحشه، دي عياط ولادي مش بناتي. يعني الولد بتعيط انا اعرف رجاله بتعيط من غير صوت، انما دي معزه بقى. انتي وهو جنبك هتصعبي عليه، والله لا ابدا، ديت ممكن يديها بالشلوت، بسيطه يعني. هيجي يمسح لك دموعك بمنديل. مفيش حاجه اسمها منديل، لغوا المنديل، لغوا المنديل. امال هيمسحها في كمه ولا ايه؟ مش بعيد بقى لما تيجي تنفي يقول لها لا تنفي، خد التيشيرت تنفي فيه. تمسح لها دمعتها ب 200 جنيه ده على كده الدمعه واقفه عليها بكام؟ كتير والله، كتير قوي. او $100. لا ايش جاب 200 جنيه $100؟ لا حضرتك 5100 ل 200 جنيه، لا تاخد 200 جنيه طبعا اهون. $100 ايه؟ وبعدين ليه انا بمسح دموع جورجينا ياسمين؟ اظبطي، احنا الفرعون فاهمه. النهارده كلنا قاعدين اجازه، فكنت حابه اقول لك يا كونتيسا قومي اعملي لجوزك شويه كوكيز. طب انا ما بحبش الكوكيز، ممكن الكونتست تعملي بطاطا مشويه؟ وانا بكره الكوكيز بصراحه، بحسها ناشفه كده ملهاش طعم. قومي اعملي لجوزك كوكيز. يا ست انا مش عايز كوكيز، هي بالعافيه. تعرفي تعملي كوكيز ولا ما تعرفيش؟ يعني بتعرف تعمل حاجات تانية، يعني تقلب بوز، تنكد على اللي جابوك، تقلبك في فلوس، انما كوكيز وطبخ وكده ما لهاش في الكلام ده. عيب يا اخي، عيب يا اخي، نحترم نفسيه بعضينا بقى. شوفي بيحط الفلوس فين وتاخدي منها، ده لبيته ولعياله وليكي مش لبره. شوف ازاي يكون مثلا معاه 200 جنيه هيروح تاني يوم بيها الشغل ولا بتاع، لا اسلتيها من محفظته، ينزل يركب الميكروباص ياخد علقه محترمه وينزل. يصحى يقول لك فين فلوسي؟ فلوسي نقصت. انتي خدتي من فلوسي يا شيماء؟ تردي تقولي له لق اما تلقك ساعتها بقى يديلها بالبلغه عشان تبقى على وزن لقه. طبعا اوعى تعملوا النصيحه دي، اقسم بالله تتجاوبوا من شعركم. لو حد قال لك هابي نيو يير ترد تقول له ايه؟ عيب، ده انا بيه ابن بيه، عيب يا باشا الكلام ده. ايه اللي هابي نيو يير دي؟ اصرفها منين انا؟ ايه هابي نيو يير دي؟ حصل يا حاج، صح والله يا ابو نيو يير دي، خش عليه ده بطبق عجوه، خش عليه كيس بسكوت هيفرح، انما هابي نيو يير ايه عامل بيها ايه دي؟ بتصرف منين دي؟ هو قال لك هابي نيو يير ترد تقول له ايه؟ لسه محدش قالها لي قبل كده. لا يا حاج هو ما بيشتمكش، هو افتكر ان في حد بيشتمه بيقول له هابي نيو يير، فيقول له ما حدش قالها لي قبل كده. لا يا اسطى، لا يا حاج قصدي شاي بالليه الضاني. انا مش عارفه انت بتتريق ولا بتتكلم بجد، بس انا هجربه. المهم قطعت حته ليه كده زي ما انتم شايفين، حجمها حلو يعني معقول، وبعد كده هحط بقى الميه السخنه على الليه. انا مش عارفه اسيحها ولا ما اسيحهاش، انت ما قلتليش في الكومنت، بس مش مشكله، كده كده هتدي نفس الافكت لو انا حطيتها في ميه سخنه او لو انا سيحتها. المهم ان هي هتدي سمنه وهتدي ريحه. بس انا لما قلت الشاي بيتشرب بالسمنه ما كنتش بكذب، الشاي فعلا بيتشرب بالسمنه، بس لو انت بتتريق وهو مش بيتشرب بالليه حسابك معايا هيكون عسير. انتوا عملتوا للشاي فليفرز غير اللي احنا نعرفها، شاي بالليه بدل ما كان بالنعناع بسمنه ايه وليه، ده تصلب شرايين. ده الله يكون في عون جوزك، ولا لا لو دي مش متجوز اكيد ولا متجوزه مش عارف. عارفين صوت الباب اللي بيزيق وبيعمل صفارة عندك في البيت ده؟ باب أوضة، باب حمام، باب المطبخ، باب الشقة، باب البلكونة، باب الجنينة. عارفين صوت الصفارة اللي هي بتبقى عمالة تصفر كل ما تقفلها أو تفتحها؟ طيب عندنا في علم الطاقة قلنا لكم إن كل حاجة ليها تردد وليها إشارات وليها رموز وليها معنى. لو عندك الصفارة دي لازم تنتهي، يعني لازم تخلص. اظن في حاجات كتير دلوقتي بنقدر نعالج بيها الموضوع ده، في حاجات سائل رش كده بنرش عليها بننتهي من الصفاره دي. اوعى تستمتع بصوت الصفاره دي. ولو استمتعت بيها ايه المشكله؟ انا مش فاهم يعني. باب بيزيق احط له حبه زيت، ولو ما حطيتلوش ما عنديش زيت عادي، يعني مشكله طاقه ايه اللي عند الباب؟ يعني الباب مثلا كده عنده اكتئاب، انتوا بتفسوا انا سوري، انتوا بتقليش علينا. لانها في علم الطاقه عندنا بتعمل تردد للتعطيل. نعم صح. او الباب فعلا يا جماعه لما بيجي يزيق هو بيتعطل عن ادائه الاولاني، يعني ما بيقولش بسرعه معاك. ولا ده تعطيل بقى الانسان نفسه؟ الباب بيأثر عليا ان هو بيعطل لي حياتي. فما تزعلش اما تلاقي مشوارك اللي انت رايحه، خصوصا لو كان باب الشقه، بترجع زي ما رحت زي ما جيت. مش فاهم يعني المفروض ان انا رايح بميكروباص هرجع بميكروباص، ولا هروح اقدم مثلا على ورق مش هيتقبل او مش هيتقبل؟ كلام مش فاتي. لا احنا عندنا كلمه فاتي من زمان، ده كلام ريحته نتنت والله، انت من ريحه الفسيخ.
هو يا جماعه الكلام ده انتوا بتجيبوه منين؟ اكيد من كوكب اورانوس على علم الطاقه. يعني اقول لكم على حاجه كمان، اورانوس بنفسه هو اللي مكد لها الكلام ده. سمكة في البحر قرموط. لا انت من غير اي حاجه يا حبيبي، انت قرموط من غير اي حاجه. والله ما شاء الله حب الناس بيدل ان انت اكبر قرموط في الترع حرفيا يعني. بص حركة دي دبشه واقعه في ترانش مجاري، ما هو مش في ترعه خالص. ده الترعه بالنسبه لك حاجه نظيفه جدا. ايه ده؟ انت نازل تحضن البسين بكرشك. ايه حلاوة دي، التعوضي. والله العظيم انا ما فاهم انت عايز ايه مننا؟ ايه المنظر ده؟ يعني ده منظر بتصدر لنا تبية قلبك وعمال تهز فيها يعني من كتر ما هي جميله انت بتهزها لنا يعني ولا ايه؟ ولا كان في مسابقه باليه تحت الماء؟ ايه حلاوة دي. والله العظيم كتله الدهون بس تعمل ازاي كده، هو تطلع وبتنزل كده، مفيش حاجه مغريه. اه والله الا مثلا لو حمضان ممكن بص عليك انت تغريه، الله اعلم طبعا. ايه كان نفسك تشتغل في كوافير ولا ايه؟ ده اسمر اللي هو ايه ASMR دوت ولا مش عارف ايه الهبل اللي هم بيعملوه اللي هو بك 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 كده اهوت، الحاجات اللي بتخلي الواحد اساسا متوتر قبل ما ينام. ده بقى نوع ايه بقى؟ انا مش فاهم يعني هتهدي ايه بالظبط؟ يا رب تكون بتتريق. الموضوع اوفر قوي بقى، ماسخ قوي قوي. بس كده يا جدعان نرجع معانا النهارده. احنا عليكم، اشوفكم على خير في فيديو جديد. سلام.